سلام حبيباتي، نتمنى تكونوا في صحة جيدة. مرحبا بكم في وصفات ام يونس. اليوم غادي نحضروا لكم بغرير بطريقة مبسطة كيف ما عودناكم. هاد الوصفة غادي تعجبكم لانها صحية ناجحة 100% وتيجي خفيف ومثقب كيف الشهده. الى عجبكم الفيديو شجعوني بتعليقاتكم الزوينة، وما تنساوش تضغطوا على الزر الاحمر مع تفعيل الجرس باش ديما يوصلكم الجديد. دابا الغزالات ديالي نخليكم مع الوصفة ديالنا. حبيباتي، عندنا كاس تاع الفينو، كاس تاع دقيق الشعير، معلقه صغيرة الخميره مخلطه مع شوية السكر، نص معلقه صغيرة الملح، خمارة، sachet كاكاو المر، وجوج كيسان ونص تاع الماء دافي. دابا غادي نبداو نحطوا المكونات في الخلاط تدريجيا. عندنا كاس تاع الفينو زائد دقيق الشعير زائد خليط الخميره مع السكر مع الملح. دابا غادي ناخذ الاناء اللي فيه الماء ونكبوه في نفس الكيسان اللي عبرنا بهم الفينو ودقيق الشعير. ناخذ كاس الاول من الماء ونضيفوا الكاس الثاني من الماء، ثم نزيدوا عليهم نص كاس من الماء. دابا غادي نطحنوا المكونات اللي ضفنا. بعد ما طحنا العناصر غادي نزيدو دابا 4 المعالق صغار ديال الكاكاو. بعد ما ضفنا الكاكاو ديالنا دابا غادي نطحنوا العناصر. من بعد غادي نزيدو واحد الخماره حمراء على الخليط. بعد ما وجد الخليط ديالنا غادي نكبوه في واحد الاناء. كيف ما تتشوفوا معايا حبيباتي غادي نخليو الخليط ديالنا يرتاح لمدة 5 دقائق. بعد ما ارتاح لينا الخليط دابا غادي نبداو نطيبوه بغرير ديالنا. على فكرة حبيباتي، الا بغيتو تنجح معكم الطريقة خصكم تتبعوا المراحل من الاول حتى الاخير. هانتوما كما تتشوفوا معايا حبيباتي جا مثقب كالشهده. على فكرة حبيباتي، كل ما طيبتوا شي بغريره وحطيتوها خصكم تشللوا المقلاة ديالكم ماء بارد. دابا حبيباتي غنبداو في البغريره التالية، وجهدوا البوطه مزيان باش تنجح معكم. هانتوما كما تتشوفوا معنا الغزالات ديالي تيجي مثقب وناجح 100%. دابا غادي نبداو في البغريره الموالية. هانتوما الغزالات ديالي كيف ما تتشوفوا تنمشي معكم بخطوة بخطوة باش حتى شي لقطة ما تفوتكم. ما كرهتش اي واحد شاف هذا الفيديو وجرب الوصفة رد علينا الخبار في التعاليق. كيف ما تتشوفوا حبيباتي الوصفة زوينة بزاف ومضمونه وناجحة وصحية، ما غاديش ندموا عليها. الغزالات ديالي كل وحده فيكم تقول لينا الاخطاء اللي كانت تدير باش بغرير ديالها ما تيجيش مثقب. تنتمنى اي واحد شاف هذا الفيديو ما يبقاش عنده مشكل في بغرير. على فكرة حبيباتي، الا بغيتو تفرحوا وليداتكم دهنوا لهم بغرير بالشوكولا، عرفتوا راه تيجي عجيب يا سلام. هانتوما الغزالات ديالي كما تتشوفوا معنا جميع المراحل دوزناها بنجاح. هانتوما الغزالات ديالي البغرير ديالنا جا تيشهي شهوة منه، خاصو شي زبيده ولا عسيله. كنتمنى تكونوا تبعتوا معايا المراحل من الاول باش ما تفوتكم حتى شي لقطة. الغزالات ديالي اللي جربتها تقولها علينا في التعاليق، وشاركوا الفيديو مع الاهل والاصدقاء في مواقع التواصل الاجتماعي باش تعم الفائدة على الجميع. حبيباتي الى عجبكم الفيديو ديروا j'aime و abonner وشاركوا في قناة وصفات أم يونس باش ديما يوصلكم الجديد، وشكرا على مشاهدتكم.